السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي خواتاتي. اليوم جاياكم بلا غوسيت ديال لي شوغوس اللي كيتصاوبوا بجوج بيضات. عندنا جوج بيضات هنا، وعندنا الزبدة 100 غرام، عندنا جوج معالق كبار ديال السكر، عندنا لو كان ساشي دو سكر فاني، وهنا عندنا قبيصة ديال الملحة. هنا عندي 400 غرام ديال لا فارين، 400 غرام ديال لا فارين هانتوما كتشوفوا. دونك عندي جوج معالق كبار الزبده. نعاودو المقادير: جوج معالق كبار ديال لو سكر عادي، وهنا عندي ساشي د فاني، ان ساشي تاع 8 غرام، وهنا عندي اون بانسيت سيل. داكوغ، يلا نبداو على بركه الله. الوغ هنايا درت نص سيترو تاع الماء فوق النار، ودرت مليحه ديالي لو بانسيت سيل، ودرت لو سكر فاني. غادي نضيف السكر باش كلشي يذوبوا العناصر يذوبوا. غادي نزيد الزبده حتى هي باش تذوب. انا اليوم بغيت نجرب هاد لاباري هادي اللي كطيح العجينه في الزيت. موجده ديجا الزيت هنايا. ملي كتصاوبوا الخليط ديالكم كتكبوه هنايا. غادي نجرب على 3 طرق. هاد لاباري هادي كديروا لها هكذا، ولاباط كتخرج من هنا في الزيت وتقطعوا بالمقص. انا غادي نجرب معكم هادي، ما عمرني جربتها، لي اول مره كنجرب غير لي شوغوس عاديين. هنا عندي لابوشادوي فيها المحقن ديال لي شوغوس. هذه خاصه بلي شوغوس. وعندي اللي ما عندوش هذه كيدير غطايه د البوش. انا غادي نوريكم على 3 طريقات. البوشون ديال القرعه، وكيكون عنده داك الداخل ديالو قطعوه مثلث، ولا البوشون اللي كيكون هكذا، البوشون عادي ديال قرعه المناضه. كتقطعوا المناضه في داك الراس، يكون واحد 3 4 سنتيمتر بحال هكا، والبوشون ديالها كتصوروا عليه اون ايطوال، وتقطعوا موس ماضي وتقطعوا ديك ليطوال باش يبقى داك الزواق لداخل بحال هاد الشكل لداخل. فوالا، انا غادي نوريكم 3 طرق وانتم تشوفوا اللي عندكم. نتوما الاختيار، يكون عندكم الاختيار. دابا اللي كلشي طيب، غادي نبدا نزيد الطحين. ربعمية غرام ديال الطحين، ونحرك.
تحركوا باش ما يديروا، تحركوا مزيان باش ما يدير لكمش كواور. حيت دابا هاد لاباط غادي طيب على جوج خطرات، غطيب هنايا شويه وغادي طيب في الزيت خلاص. حاولوا تحيدوا دوك الكواور. غادي نقص من العافيه شويه ونخليها، خليها تبقى طيب بشويه بشويه، يتحيد منها داك الماء. هاي بشويه بدات كتقصح. حركوا مزيان باش ما تحرق لكمش العجينه من التحت. راه دابا على عافيه مهيله، راه ما مجهداش، وغير على الصغيره ماشي الكبيره، العافيه الصغيره. انا غنبقى على هاد الشكل. صافي بدات كديكولا من لا كاسرول، كتبقاو عليه حتى كتبقى الديكولا تتولي بحال اون بيليكول. هانتو حتى كتبقى ما كتلصقش كاع في. هانتو بقاو تحركوا تحركوا حتى الديكولا من الطاوه ولا من لا كاسرول ولا منين بغيتو. صافي منين تشوفوها كديكولا طفيو عليها. خليوها تبرد شي شويه ونبقاو نزيدو بيضه بيضه ونبقاو نحركو، خليوها حتى تبرد شويه. بعد ما دخلت البيضه الاولى دخلتها هنايا حيت بردات لي لاباط باش ما البيض ما يطيبش. كنت تدخلوا البيض في لاباط غادي يطيب. هاي ديجا بيضه هنايا، انا غادي نزيد الجوجه. دابا العجينه ديالتي راه بردات. مع حكم درت 400 غرام ديال لاباط شوغوس. ما غاديش ندخلها كلها في الشوغوس، غادي ندير لي زيكلير با اوتوماتيكمون سي لا ميم لي ميم لا ميم روسيت. غادي ندير نص شوغوس مع درت 400 غرام، بزاف على لي شوغوس. الدراري ما كيبغيوش بزاف داكشي ديال المقلي. رمضان هذا خصنا نقصو شويه من المقلي. كنحاول دابا ندخل لا دوزيام. ديجا درت الاولى البيضه الاولى، دابا هذه الثانيه. العجينه راه بردات. اي اون ميم طون غادي نسخن الزيت ديالي حيت غير كيتصاوبوا صافي كيتقلاو ما كيرتاحوش.
نوريكم حتى الطريقه ديال لي زيكلير. سي اون بات تري ليس. ها هانتوما كتشوفوا الي تري ليس رطبه. ايوا داك البيض كتبقى تمشاو معاه بشويه بشويه حتى تيدخل في العجينه، كتجي رطبه سهله للاستعمال. صافي انا دخلت البيضه كلها في لاباط، هانتوما كتشوفوا كي جات. ودابا غادي نديرها في الكيس اللي غندير به لي زيكلير. هو الاول كندير هكذا، بسم الله. هاد الجيوب حلواني طحت فيهم هاد المره شويه صغار، ما كيعطيونيش ما عطاونيش البلاصه فين نخدم على خاطري. مالا كتهبطوا حتى لتحت، نديروا واحد شويه هنايا باش تيخرج داك الهواء. بسم الله. صافي انا دابا عندي القلب هنايا على حساب لي شو. نزيد العجينه ديالي باش نكملها على نكمل داك البلا.
نزيد شويه باش ما يعطينيش داك الهواء الثاني. هانتوما كتشوفوا لي زيكلير ديالي غادي يطيبوا ان شاء الله على في الفور على 150 درجه بشويه عليهم، نديرهم حتى 140 درجه يطيبوا غير بشويه عليهم دغيا كيطيبوا حيت العجينه ديجا طايبه. ودابا حنا رجعنا باش نطيبوا ان شاء الله لي شوغوس، ودخلت لي بتي فور لي زيكلير بلوتو لي زيكلير، وانا غادي نبدا نشوف، غادي نجرب وحده نشوف الا الزيت طايبه مزيان. ندير هكذا نجرب بعدا غير بوحده. دونك لاباري اللي بغينا نجربو هذا النهار لاباط ثقيله ما بغاش يخرج منها، انا درت فيها ديجا لاباط مي ما بغاش تخرج، كيخصها شي حاجه جاريه بلوس ليكيد. هادي شويه هاد لاباط شويه قاصحه ماشي بحال او موس ولا معلقه ولا مقص ولا اللي بغيتي. ملي كيطلعوا الفوق صافي كيبقاو يتحمروا، حيت لاباط شويه كتكون ثقيله كتهبط لتحت، ومني كتكون كيدخلها الطيب كتطلع للفوق.
انا نستمر على الطريقه ونوريكم لا فينال ان شاء الله. ودابا اخوتي نوريكم طبق التقديم. ها هو ساليتو. تبارك الله لي شغوص جاوني شهوه منهم تبارك الله. هانتوما كتشوفوا 400 غرام ديال لاباط عطاتني هاد الكميه هادي. هادو مقليين. انا جربت معكم واحد شكيل ها هو داير كريكبات، والبوشون ديال القرعه جربت به، هذا هو جاني بحال الفخيط. وكنظن انا من الاحسن نديرو داك المرشم على شكل ايطوال، هو اللي كيعطي المنظر ديال لي شوغوس عاديين كما العاده. ها هما دابا هنايا 3 طرق ديال لي شوغوس، وهنا دخلتهم في الفوغ. لاباط ديال الشوغوس دخلتهم في الفوغ، جاوني هكا شويه ناشفين على طريقه تاع لي شو. وهنا على طريقه ديال ليكلير درت راني 2 شكيلات وعمرتهم بلا كريم اللي درت، لا كريم وشوكولا، ودرت عليهم لو سكر بودر. لا كريم وشوكولا اللي شاط لي درتها في لي فيغين. هانتوما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، ودرت عليهم الياغورت من الفوق كوم ديسير. فوالا باش ما تضيعليش ديك لا كريم اللي شاطت درت بها هاد الديسير. هادشي اللي كاين. المهم النص مقلي والنص خليته في الفوغ. هانتوما على الطريقه هذه وعامرين بلا كريم وشوكولا. ودابا نودعكم، بقى لي نقول لكم بصحه فطوركم مره اخرى ان شاء الله مع غوسيت اخرى ان شاء الله يا ربي. تفاعلوا معايا، ديروا الجرس وابونو بور لي نوفيل. ميرسي.